السلام عليكم. احب اعرفكم نفسي، انا اسمي ابراهيم شرف، ودي قناتي قناه سمسمه. النهارده هنعمل مع بعض وصفه سهله وسريعه. قبل ما نبتدي في الوصفه بتاعتنا نعمل لايك واشتراك في القناه عشان يوصلكم كل جديد من قناتي. هنعمل مع بعض النهارده الكبده الاسكندراني بطريقه سهله خالص وبسيطه وسريعه، وطعم من الاخر وحكايه. شكلها تحفه وطعمها هايل جدا. نبتدي وصفتنا مع بعض. معانا هنا الاناء اللي هنعمل فيه بنسخنه كويس، وبعدين بنحط فيه زيت. بنسخن الزيت ده كويس جدا، وبعد ما يسخن الزيت معايا هضيف عليها الكبده انا متبلاها من قبل كده، حاطه عليها فصين توم وحاطه كمون وفلفل وملح. سايباهم حوالي ساعتين في التتبيله، علشان تاخد وتدي مع الكبده شويه وتدي طعم جميل. الزيت يسخن معايا على طول، وبعدين هضيف عليها الكبده. دلوقتي احنا هنضيف الكبده بعد ما الزيت سخن معايا كويس جدا. وبنفضل نستمر في التقليب كده. اهم حاجه بس موضوع التتبيله ده جربوه، هيفرق معاكم جدا في الطعم وفي السوا كمان. يعني حاجه جميله جدا وطعمها بيبقى خطير قوي. زي ما احنا شايفين هنفضل نستمر في التقليب. بنهدي النار شويه عليه بعد ما بياخد صدمه كده، بعد ما الكبده بتاخد صدمه معايا. وبعدين بغطيها حوالي يعني دقيقتين 3 دقايق بالكتير، وبرجع تاني اروح شايله الغطا علشان تستوي معايا. بس طبعا بغطي بعد لما بتاخد صدمه معايا، وبعدين بضيف عليها الثوم والفلفل وبرجع اغطيها تاني واسيبها شويه. وبعدين بضيف يعني توابل بسيطه خالص، لان كده كده انا كنت متبلاها. بضيف كمون وفلفل، هو دي التوابل اللي انا بضيفها عليها. وبعدين بعد ما الفلفل بضيفه في الاخر خالص، علشان ما يتبلش معايا ويبقى لونه مش لطيف معايا يعني بيستوي زياده، مبيبقاش شكله وطعمه بيبقى حلو يعني. فانا طبعا بغطيها بس مش باينه في الفيديو معايا. بعدين في الاخر خالص بعد ما بتستوي معايا الكبده والفلفل بضيف عليها عصير ليمونه. بتفرق معايا خالص في الطعم. وجهزت معانا هي، ما بتاخدش وقت معانا، وخصوصا لما بنتبلها قبل ما نبتدي نشتغل فيها. نقدمها بقى مع طماطم متبلة ومع طحينة. ونعمل بقى السندوتشات بتاعتنا الخطيرة بقى بفينو او بعيش على حسب ما احنا حابين. طعم حكاية. ونعمل بقى السندوتش الخطير كده وندوق ونقيم نفسنا قبل ما نقدمه للعيلة والأسرة. لا طعم حكاية قوي قوي قوي. يا رب يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش بقى الشير واللايك الجميل بتاعنا عشان يوصلكم كل جديد من قناتي. نورتوني. باي باي.